ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: سبسكرايب، لايك، كومنت، فيف. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. رجعت لكم تاني طلابي الأعزاء، طلاب الصف الأول الثانوي، طبعا مع التدريب السابع بعد ما حلينا الستة اللي فاتوا. طبعا تم ذلك بنجاح، وحسيت اللي فيه طلاب طبعا فهمهم ما شاء الله. نبدأ حضر ورقك وقلمك وجميع أجهزتك الكهربائية. أي ملحوظة فاهمها مش فاهمها اكتبها. شعارنا مع بعض إيه يا حلوين؟ إحنا عارفينه وبنشوفه في التعليقات. أهم من الحل فهم الحل. بيقول لك من الأسماء المنقوصة كلمة منقوص. اسم المنقوص هو اسم آخره ياء لازمة مكسور ما قبلها. ما شاء الله. طبعا زي كلمة سامي، قاضي، هادي، شادي، مؤذي. طبعا التربية مستحيل تكون منقوص لأنها مصدر رباعي، غلط. الأخلاقية تنفع اسم منسوب أو مصدر صناعي. أما السامية، شوف السامي هي طبعا منقوص. الحسنة ما أخلهاش تاء خالص، فهي طبعا هي إيه؟ السامية. السامي القاضي. جميل أوي. مثالك التاني الجميل والسهل جدا. من الأسماء الممدودة كلمة اسم ممدود واسم آخره ألف وهمزة. أهي. قولي غلط. ارتقاء خليك معاها. أخلاق غلط والحسنة غلط، إذا هي إيه؟ ارتقاء. الأسماء الممدودة طبعا يا فندم اسم آخره ألف وهمزة، قد تكون أصلية ومنقلبة عن أصل أو زائدة إيه؟ للتأنيث أو زائدة للجمع. ده كله عايز الاسم الممدود. طبعا هسيبه لك في الأو فوق. سهلة جدا جدا جدا، هتلاقيه جميل جدا على القناة. تالت، من ملحقات جمع المذكر السالم كلمة، طب عد معايا كده: أولو، بنون، أهلون، سنون، طبعا عالمون، من 20 لحد 90. أفراد غلط. أولو خليك معاه. أولون مستحيل. العالم غلط، لو هي عالم ممكن تبقى صح. أولو أو أولي. مثال الرابع ده جميل أوي، وخلي في علمك دي مثال فائقين. كان السبب في نشر الإسلام أخلاق المسلمين. واحد يقول لي فائقين ده سهل جدا. أخلاق يا أستاذ كان السبب اسم كان في نشر الإسلام جر ومجرور، والإسلام مضاف إليه، وأخلاق خبر كان. أيوة صح، بس أنا عايز أقول لك لو جت حاجة كانت هتبقى كده. عارف لو قلت كانت السبب في نشر الإسلام أخلاق المسلمين، كانت أخلاق هي اللي بقت اسم كانت، لأن طبعا كانت هتبقى مؤنثة عشان أخلاق. عرفت؟ فهنا يا فندم أخلاق خبر كان طبعا، لأن كان هي عايدة على السبب. كان السبب في نشر الإسلام هي أخلاق، يبقى هي أخلاق خبر إيه كانت. طبعا خبر كان منصوب إيه وعلامة نصبه الفتحة، ماش بدل وماش مضاف إليه وماش مفعول به. يبقى اسمع عشان أقول لك فاكر ليه. لو إن كانت الجملة جت كانت السبب في نشر الاسلام اخلاق ايه؟ المسلمين، فالجمله كان هيبقى حقها كانت اخلاق المسلمين. عرفتم؟ تمام، انتوا تكونوا فهمتم. انما هناك مني كان جاي كان مذكر، اذا في اخلاق هتبقى خبر ايه؟ كان. انما السعاده في طاعه الله. اللي بيجي بعد انما، واللي بيجي بعد هنا وهناك، اللي بيجي بعد اما، اللي بيجي بعد لولا، اللي بيجي بعد ثم وثمت، طبعا بيجي من مبتدا هنا مؤخر. انما يا استاذ ايه اللي خلاها مبتدا؟ ما هي ان اهي. طبعا ان ما بيخش عليها ما الكفه، طبعا تكف ان على العمل ما عدا ليت يجوز فيها الوجهين. الكلام ده موجود على القناه برضو بسهوله جدا جدا، وهتاخده طبعا في سنه ثانيه وسنه ثالثه. يبقى اللي بيجي بعد انما دلوقتي احفظ مبتدا، دور على المبتدا. اسم ان مستحيل مبتدا اهي الحمد لله، ماش خبر وماش خبر ايه؟ ان. اذا هي مبتدا مرفوع على مترفع الضمه. الطلاب ارتقوا ارتقين ارتقيا. انصح الجمله الجميله. بص معايا، الفعل الماضي المعتل الاخر بالالف، يعني زي مثلا يعني الماضي زي جرى وسعى والكلام ده. قال لك لما تيجي تضيف ليه تسنده الواو جماعه، قال لك بحذف الحرف ده هو اللي هو الاخر الف، يعني ياء تنطق الف. بشيل الياء طبعا ده، واحط وافتح الحرف اللي قبله. يعني جرى جروا، ارتقى ارتقوا، شايف كده؟ طب لو اخره ياء تنطق ياء او واو، قال لك بشيل واو والياء دي طبعا، واحط ايه؟ واحط طبعا واضم الحرف اللي قبلها. فهنا طبعا اللي ارتقى، شايفين الياء تنطق الف صح؟ قال لك بشيل الياء ده اهي، وافتح طبعا ايه؟ القاف اللي قبلها، وافتح الحرف اللي قبله وجمع، فهتبقى طبعا الطلاب ارتقوا. مش هتبقى ارتقوا غلط، ولا ارتقين ولا ارتقيا، يبقى هي هتبقى الطلاب ايه؟ ارتقوا. تاني عشان لو ما فهمتهاش، الفعل الماضي اللي اخره ياء تنطق الف ده زي ارتقى، شايفين ارتقى الياء اهي، قال لك تحذف الياء ونفتح الحرف اللي ايه؟ اللي قبلها، فهتبقى ارتقوا. دليل طبعا الحرف اللي اتشال. جميل أوي رقم 6 دي. 7، نكشف عن كلمة ارتقاء. راقية، لسه قايلين راقة وغلط، راقية صح، راقة غلط. الأولى والثانية إيه؟ غلط. طبعا هي إيه؟ راقية. طبعا سهلة جدا جدا جدا، أتمنى تكونوا استفدتم. التدريب اللي بعده الثامن، تخير الإجابة. طبعا حضرت الندوات ما عدا ندوة. اسمع معايا، ما عدا يا فندم بيجي وراها حاجة واحدة بس.
طبعا ما عدا لانها فعل ماضي بيجي بعدها مفعول به. طب قدر يا استاذ لو جت عدا حاجتين اتنين، لا يجي مفعول به او طبعا اسم مجرور. طبعا هي جايه ما عدا يبقى جاي وراها مفعول به. دور على مفعول، دي ثوابت انا جاوبتها على طول لانها ثوابت، ليست فاعل ولا مضاف ولا اولى ايه ولا تانية. مفعول به منصوب بالفتحه. المؤمنون اولو بصائر نيره. اولو اعرابها بص، المؤمنون اولو، المؤمنون اولو، يبقى المبتدا المؤمنون مبتدا واولو ايه خبر. فطبعا المؤمنون مبتدا، فين خبر ان؟ ما فيش ان اساسا خالص، ولا اسم ان مؤخر، ولا طبعا هي ايه خبر لايه لمبتدا. ماشي نعم. المؤمنون مبتدا مرفوع على مترفع الواو جمع مذكر سالم. اولو خبر مرفوع على مترفع الواو لانه ملحق بجمع المذكر السالم. اللي بيجي بعد اولو مضاف اليه مجرور. طبعا بصائر هنا مضاف اليه مجرور على مجره الفتحه لانه ممنوع من الصرف. انصح. نيره نعت مجرور على مجره الكسره لان طبعا الكلمه مفرد. لما بصائر يا استاذ مجروره بالفتحه، نيره ما انجرتش بالفتحه ليه؟ كل واحد ياخد علامته. بصائر مجروره بالفتحه لانها ممنوعه ايه من الصرف نكره. اتمنى يا فندم انتوا تكونوا فهمتوا الثانيه دي. اللي بعده بيقول لك الفعل مدة عند اسناده الى نون النسوة. انصح. انا قايل لك ايه بقى؟ الفعل ده طبعا زي رده بالظبط، ماده ورده. شوف الملحوظه دي واكتبها بقى لو انت مش عارف، حتى لو عارفها اكتبها برضه. الفعل الماضي المضاعف اللي هو طبعا ايه نبحث عنه في حرف مضاعف ماده مدده. قال لك عشان اسنده نون النسوة افك التضعيف وابدا بالف وصل. افك التضعيف وابدا بالف وصل، الف معلش همزه. زي مثلا اقول ايه؟ بيقول لك مثلا رد يبقى رددنا، مد امددنا. صحيح؟ فاهم حاجه؟ يبقى طبعا تاني الملحوظه اهو. الفعل الماضي اللي هو المضاعف عند اسناد النون النسوة طبعا افك التضعيف وابدا بالف وصل. الف وصل. امددنا صح، مدنا غلط، امددنا الف على همزه غلط، امد طبعا غلط. لازم أنا افك التضعيف وابدا بالف وصل. طبعا رد فهتبقى رددنا. شايفين؟ افك قاعده، افك التضعيف وابدا بالف ايه وصل. جميله خالص. الفعل قال عند اسناده الى تاء الفاعل. بص يا فندم قال اهو. تاء الفاعل بتبني الفعل الماضي طبعا على السكون. على السكون وحروف العله احنا عارفين الواو والالف والياء دي ساكنه، فطبعا هضطر اشيل ايه؟ اللام هتبقى ساكنه في حروف العله، هضطر اشيل الالف ده لعدم التقاء ساكن، فهتبقى قلت او قلت او قلتي او قلتم او قلتما. فطبعا قلت صح، قلتم صح، قلتما صح، فهتبقى كل ايه؟ كل ما سبق. مثالك الخامس الجميل بيقول ان الوالدين كليهما متفوقان. كليهما عندما تعرب اعراب الاسم المكسور، طبعا الاسم المكسور القاعده بتاع كلاهما عشان تعرب الاسم المكسور لابد تحذف طبعا هما. كلا وكلتا اذا جاءت من غير الضمير هما تعرب اعراب الاسم المكسور، ترفع بالضمه المقدره وتنصب بالفتحه المقدره وبالكسره المقدره وما بعدها يعرب مضاف اليه. يعني عشان كلا تعرب بالاعراب الاسم المكسور ما يجيش فيها الضمير هما. بقول لك ان كلا الوالدين متفوق. جميله. كما هي مستحيل، ما كانش قالك خليها كده. ان كلا الوالدين متفوقان. صحيحه. يبقى هي الاولى ايه؟ الاولى والثالثه. كلا في الحالتين يا فندم اسم ان منصوب على نصبه ان الفتحه ايه المقدره، ترفع بالضمه وتنصب بالفتحه وتجر ايه بالكسره. لا ينكر تاريخ مصر الا الحاقدون. رقم 6 دي جميله جدا. عايز اتاكد اللي ده ناقص منفي ولا تم منفي. قلت لك شيل لا والا. لا والا ينكر تاريخ مصر الحاقدون. من اللي بينكر تاريخ مصر؟ الحاقدون. اذا فاعل مرفوع على مترفعه ايه الواو. ماشي. مستثنى منصوب ولا هي بدل ولا هي صفه، هي فاعل مرفوع على مترفع الواو ناقص منفي. علينا استثارة همومنا لنتقدم. استثارة يا فندم مادتها ايه؟ طبعا بص، استثارة اهي، هشيل الف والسين والتاء يبقى اتفضل فيها ايه؟ ثارة. حولها كده لمضارع يثور، اذا هي ايه؟ ثورة. ما هي السررة؟ هي ثورة على طول. مهما اشرح لك انت عارف اللي دي بتيجي بالبركة طبعا. ثوارة باب الثاء فصل الواو معها ايه؟ الراء. ورثة دي في الميراث وثرر طبعا في الثرثرة. طبعا سهلة جدا. اتمنى ان انت تكون فهمت يا فندم. طبعا الملحوظة اللي انت كتبته اي طبعا مثال رقم 3 ده كان جميل جدا. الفعل مادة ده فعل المضاعف طبعا عشان اسنده لنون النسوة بفك طبعا التضعيف وابدا بايه؟ بألف وصل. اتمنى تكونوا فهمتم. كان معكم مستر جمال سلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.